كان صعب عليا أشوفك زرع سقيتها سنين علشان تكبر ويجي في الآخر واحد يقطفها وتدبل، وعشان كده هبعد عنك، لكن هفضل مستنيكي. بالوقت وبالأيام هتعودي، ومتأكد إن رجوعك ليا موضوع منهي مفيش في كلام، وعارف إنك شايفاني دلوقتي قصاد عينك حاجة أي كلام، وإنك عاوزاني أبعد عنك بس مش عارفة تجيبهالي إزاي، علشان واحد لف في دماغك وملاها بحبة أوهام، فبقيتي تتعصبي وياي وتعملي خناقات ملهاش لازمة وتشوفي فيا مليون عيب، علشان في الآخر تعملي أزمة وتعرفي تسيبيني بأعذار شكلك فيها يكون عار. وأنا هوه بلساني بنطقهالك وبقولك نفس اللي في بالك واللي انت عاوزانه يتم، ومن قبل ما يحصل خلافات بينا قللت الدم أنا هبعد، وهكون لك ماضي وهكون لك ذكرى، لكن انت بالنسبة لي هتكوني جوايا عايشة وصحية، ولا عمري هبيع قلب لغيرك، ولا عمري هخلي حد غريب يجي يعوضنا عن حبك، ده بيني وبين نفسي هيحصل، أما اللي بيني وبينك فخلاص أنا مش موجود وياكي، تقدري دلوقتي تعيشي حياتك، وبقولك روحي وحبي وسيبي، هتحس بأحاسيس مختلفة للي انت هتبقي معاه بالتأكيد، هتقابل اللي يسهرك الليل بكلامه الحلو ويقولك انك بالنسبة له عيد، هتحب البدايات وياه، وانا عارف اني ساعتها هكون منسي ومش هخطر على بالك، وبرغم بان انا عارف دوت، فحقيقي بجد انا مش زعلان، انا عاوزك تتغربي مع غيري وتقابلي في ناس سمها تعبان، وتحس انك حبيتي في شنك، وان انت اتحبيتي رهان، وان اللي معاكي كان حبة وقت، وبالوقت هتفوقي اوام، وساعتها هتلقي الفرق بيان بين واحد كان حطك في حياته صبح وليله، عن واحد كان عاملك مج بيشرب فيه بعدها يرميه كله تمام. انا من اول ما مشيت وبعدتك مستنيك وجوايا ايمان بزيادة عن لازم ان انت هتيجي، وان اهل الارض جميعا قالوا ان رجوعك ليا عمره ما جاي، فكلامهم بالنسبة لي في الفاضي، انت هترجعي وانا هبقى معاكي، وكلامي نبرته مليانة تأكيد مش مليانة شك، وعشان كده عايش الفترة دي على ذكراك الحلوة زمان، على أيامنا اللي أنا حسيتك زي الهوى والمية في ريقي، على أحلامنا اللي حلفنا نعافر ليها مهما كان، وإن في آخر القصة هيشرب دمك من عرق وريدي. أنا عمري ما حسيت إحساس في حياتي إلا هو بيحصل في الآخر، كل اللي بحسه بشوفه قصادي صورة وصوت، وأنا إحساسي نصيبي وياك وإحساس القلب أكيد مظبوط، وبما إني حاسس إن إنتي مكتوبة لقدري فعليه صمتك في غيابك، وبقيت عايش على ذكراك الحلوة معايا كأن أنا طول الوقت قصادك، ولا عمري خليت مخلوقة غيرك تدخل قلبي وجواه تعيش، وبعيش أيام الأسبوع من حد الفجر لآخر الليل على إنك ويايا ما بعدتيش، وكل ده عامله بكيف أنا مش مجبور، ولا زعلان منك أبدا إن إنت مشيتي وسبتيني، ولا بستجمل نفسي معاكي علشان لما تتوه تجيني، أنا حبيتك من جوايا، وإن كان حبك ناره كتيرة فجمالك أوسع من نارك، وجمالك في الآخر هيدفيني. أنا عارف إن الموضوع صعب على الواحد انه يشوف بني ادمة عمره اللي بيعشقها تروح وتسيب، بس اللي مخليني عذرك ان انا بغلط غلطات زيك برضك بتعيب، لكن بتعلم منها باني ما غلطهاش تاني، وبقيت بعذر ناس كانت تغلط غلطاتي علشان انا كنت في نفس الدايرة بعاني. العمر تجارب منه بنتعلم، مفيش حاجة سهلة صحيح، كل البني ادمين خطاء، انا عذرك من جوايا بجد، انا بغلط زيك بزيادة، وعشان كده فانا صابر تبقيلي في الاخر وتكوني قلب واكون لك نبض. غلطاتك مش غلطات مكارة، غلطاتك غلطات كلها سذاجة، مش لايق على شكلك ابدا انك تبقي الانسة شريرة، مش لايق على قلبك اصلا تبقي القاسية مقلوب عيرة، ده مش تمثيل وكلام زينة بقولهولك، لا ده حب حقيقي مخليني شايف رغم عيوبك اجمل ملكة، انا صابر على بعدك ليا زي العطشان نفسه في مية، خش في احساسي وقلبي مشاعري هتلاقي وجودك جواهم، امشي من الارض الى المريخ وانده ليا هكون قدامك وقصادك، توهي جوا البحر الثانية وهتلقي سفينتي بتنجيكي، طيري من فوق اكبر كوبري وهتلقي جناحي بيحميكي، انت مشيتي وبعيدة عني لكن انا دايما جنبك حارسك من غير ما تشوفيني بعنيكي. وهقولك برضك حدوتة، كان مرة واحد بيحب حبيبته واتخانقوا وبعده، وبعد شوية وقت وبساط فحبيبته حبت واحد تاني غيره، وبعد شوية وقت وبساط التاني أبخنها وسابها، وما اتخانت من التاني انهارت من شدة صدمتها وحبت ترجع للأول، فالأول قال لها برضك لأ، وبسبب الأحداث اللي شافتها جات لها صدمة خلتها فقدت النطق، معدتش بتعرف تتكلم، عرفوا الاثنين بمرضها، التاني استعبط وكأنه معرفش تعبها، والأول قرر يسعدها، قرر انه يعود يتجوزها، وبقوا في الآخر مع بعض، وفي أول شهرين في جوازهم رجعت تنطق من تاني. الحب بيحيي بني آدمين كانوا هيموتوا في ثواني، وأنا عاوز أقولك من حدوته ان اللي بحب بجد فبيسامح على غير العادة، امك مهما شافت منك غلطات هتفضل بتحبك وتسامحك، وكذلك ابوكي، ده الحب اللي بحقه وبحقيقي،
ولا ضحيت علشان حبك لسه في دمي وعشان كده سبتك ايامها تغيبي، لكن نور شمس كان بيحوطك، سبتك في المية تعوم شوية وسفينتي حرساك ما بتغمضش، لو كنت غرقت في أيها ثانية إيدي جاهزة تشيلك ما نمتش، ما كنتش قلقان منك على قد ما كنت عليك قلقان، وكأننا أب وبنته بتغلطوا الآخر ملهاش غير حضن أبوها أمان. من أول يوم حبيتك فيه وأنا قلت القلب ما فيش بعدك، وإن بعدك حاول يتنطط بينما في البعد ما يبعدنيش عنك، وعشان كده سميت اللي ما بيننا حب مؤبد مع سطن الإصرار والترصد، علشان لو دققت يا أميرة الناس في معنى الاسم هتلاقي ان حبيتك حب مؤبد ما يجوزليش في رجوع، وان اصريت ابقى معاكي وعملت الاصرار مشروع، وان ترصدت لخطواتك علشان احميكي من اي خضوع، والنهاية ان انت بقيتي ليا بقلبك وارادتك ومشاعرك وخلصت الموضوع. انا عمري ما شفت واحد بيصر يحقق حلمه الا وبقى حلمه مزروع.